فيكم اليوم فيديو جديد. اليوم الفيديو راح نعمل تشيز كيك بالفراولة او ستروبري. بس قبل ما نبلش الفيديو حطوا لايك واشتركوا بالقناة بالضغط على زر السبسكرايب اللي لونه احمر اللي تحت الفيديو. حطوا لنا لايكات. طبعا راح نحتاج اول اشي بوكيتين، بوكيت ونص بسكوت. بنفتحهم وبنحطهم عشان نكسرهم. طبعا البسكوت راح نحتاج انه نكسره بشكل ناعم كثير. وراح نحتاج 4 معالق زبدة. راح نحتاج كيس بلاستيك تاع الفريزر. راح نحط فيه البسكوت ونبلش نكسر فيه بأي اشي، بمدقة او اشي، ونضل نضرب فيه قبل ما يصير ناعم معنا زي هيك. ترى كيف صار معنا. حاولنا ايش كتير ننعمه. هسا انا راح احط 4 معالق زبدة، فحطيت تنتين وراح اعود احط كمان تنتين، وراح نخلطهم مع بعض. كتير لازم نخلطهم منيح، لازم يصير البسكوت زي الرمل المبلول. راح نخلطهم مع بعض، بخلطهم وبرجع لكم. بعد ما ضفنا 4 معالق زبدة وخلطناهم منيح، كتير لازم تخلطوهم منيح، لازم يصير زي الرمل المبلول. وبعدين راح نحطهم في قلب التشيز كيك اللي بنفتح من تحت. راح نحطهم ونمدهم هيك، نضغط عليهم منيح عشان تصير طبقة متماسكة. وراح نحطهم بالفرن على درجة حرارة واطية 5 دقايق بس، مش اكتر من 5 دقايق عشان الطبقة معنا تمسك. بعد ما نحطهم بالفرن، بنطلعهم يبردوا شوي ونحطهم بالفريزر عشان تكون الطبقة معنا صارت جامدة، عشان لما نحط طبقة الجبنة تكون صارت معنا جامدة. هاي شكلهم لما طلعوا من الفرن. البسكوت لما طلعوا من الفرن راح نتركه يبرد وبعدين نحطه بالفريزر. راح نسوي طبقة الجبنة. راح نحتاج ربع كاسة مي تكون سخنة كثير، يعني مغلية تكون، ومعلقة ونص جيلاتين، معلقة ونص جيلاتين نباتي. وطبعا راح نستخدم معلقة ونص جيلاتين نباتي الضعف، مرتين راح نحطها. المعلقة ونص، يعني 3 معالق راح نحط. راح نحتاج جبنة كيري، بنقدر نستخدم اي نوع جبنة احنا عنا اياه او احنا حابينه. راح نفتح 12 حبة جبنة كيري ونحطهم بالصحن. وراح نحتاج عنا جيمر او قشطة. ممكن نستخدم العلبة او البوكيه. راح نفتح البوكيه وننزله كله. راح ننزل بوكيه القشطة. وعندنا مغلفين الدريم ويب او الكريمة اللي هي الباودر. راح نفتح البوكيتين ونحطهم فوقيه. حطينا البوكيت الثاني من الدريم ويب. وهسه راح نخلط منيح، لازم نخلط لمدة 5 دقائق منيح منيح منيح. اهم اشي تخلطوا منيح عشان ما يصير عندكم حبوب او كباتيل من الجبنة، فاخلطوا الجبنة والقشطة كثير منيح لمدة 5 دقائق عشان ما بالاخير ما نتغلب ويصير في عندنا حبوب. بعدين راح نحط نص كاسة ماي او ربع، يا نص يا ربع. بوكيت فانيلا، يعني انتوا اذا حابين تكون سايلة اكثر حطوا نص، اذا حابين تكون اجمد شوي حطوا ربع. بوكيت فانيلا. بوكيت الفانيلا حطيناه. وهسه راح نحط السكر، فنجانين سكر. ممكن نحط فنجان واحد اذا ما حبيناها تكون الجبنة حلوة كثير، لانه الطبقة النهائية كثير حلوة بتكون، فبدنا ننتبه. وبدنا نخلطهم كثير منيح عشان السكر يدوب في الجبنة. كثير بدنا نخلطهم منيح، يعني لمدة تقريبا 3 ل4 دقايق كثير منيح خلطهم عشان تطلع الطبقة ممتازة ومتماسكة تجمع الطبقة. راح اخلطهم وارجع لكم. طبعا راح نحط الجيلاتين، ربع كاسة مي مغلية ومعلقة ونص جيلاتين، مرتين، مش مرة واحدة، مرتين، يعني الضعف.
راح ننزل الجيلاتين، نخلط منيح، ونعاود نسوي نفس الطريقة، ربع كاسة مي مع معلقة ونص جيلاتين، ونعاود ننزلهم كمان مرة. بس أول إشي لازم نخلط أول مرة الجيلاتين، نخلطه أول مرة، بعدين بنسوي كمان مرة ونحطه ونخلط عشان يطلع معنا متماسك أكثر. راح نخلطهم، وبعدين نحط الطبقة الثانية من الكاسة وربع كاسة مي ومعلقة ونص جيلاتين على الخلطة، ونخلطهم كمان مرة. بعد ما خلطناهم منيح راح نجيب الجيلاتين زي ما حكيت لكم، ربع كاسة مغلية، مي مغلية ومعلقة ونص جيلاتين، وراح ننزلهم ونخلطهم منيح. كثير مهم انكم تخلطوهم منيح عشان الطبقة تجمد، لما نصبها نحطها بالثلاجة تجمد طبقة. فراح نخلطهم، بعدين هسه راح نصبهم على البسكوت. البسكوت بنصب طبقة الجبنة عليه. طبعا لازم نتركها تبرد بالثلاجة لمدة تقريبا ساعتين. نتركها تبرد بالثلاجة وتجمد. أهم شي نتركها تجمد عشان لما نحط الطبقة الثانية ما ينمزجوا مع بعض. بدنا نسوي الطبقة الثالثة اللي هي الفوق اللي على الأخير بتكون راح نحط مربى فراولة. حطيت نص المرتبان تقريبا 200 جرام، نص المرتبان. وراح نحط بوكيت جيلي، انا مستخدم منه تقريبا 3 معالق كبار. فبدنا ننزل بوكيت الجيلي، عادي نزلوه كله بوكيت الجيلي، بس انا استخدمت منه شوي يعني اشي لا يذكر. نزل بوكيت الجيلي وربع كاسة مي سخنة بتغلى، اهم اشي تكون المي سخنة بتغلى. وراح نخلطهم مع بعض كتير منيح، نخلطهم كتير منيح عشان السكر اللي بالجيلي يدوب. راح نخلطهم كثير منيح مع بعض، نحس انه الطبقة نحس انهم هيك صاروا ثقال شوي. نخلطهم مع بعض وراح ننزلهم على التشيز كيك. خلص هاي الطبقة النهائية يعني. فراح ننزلهم هيك قوامهم، راح ننزلهم نتركهم يبردوا بالثلاجة. الطبقة الأخيرة الطبقة الأخيرة ما بتجمد، بتضلها سايلة هيك شوي. يعني ممكن نحطوها بالثلاجة تجمد شوي، بس برضو بتضل سايلة، وهذا المطلوب انه الطبقة الأخيرة ما بتكون جامدة. راح نحطها بالثلاجة وبعدين نرجع عشان ناكلها مع بعض. طبعا هاي التشيز كيك هيك شكله. راح نفتحه. هنقسمها مع بعض. طبعا هون راح نقسمها عشان اورجيكم. خليني اجي من هون اقسمها عشان يطلع شكلها حلو. بسم الله. اهو هايها. بس الطبقة اللي فوق شوي طرية يب اهو. بسم الله. مم. طبعا هيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى يكون عجبكم وحبيتوه.
طبعا حطوا لايك، وصلوا لنا لعدد كبير من اللايكات، واضغطوا على زر السبسكرايب اللي هو الزر الاحمر اللي موجود تحت الفيديو، اضغط عليه بتحول لرمادي. وبس فعلوا الجرس، واكتبوا لي بالتعليقات تحت اي اشي انتو حابينه، وصفات، تحديات، فيديوهات. وطبعا قعدت فترة هيك ما انزل، بس انا صرت توجيهي ف وبس بحبكم كثير، سلام. And then I got you off your knees, put you right back on your feet, just so you could take advantage of me. Tell me, is it? Oh, I feel it tonight, darling.